السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات. كي دايرين؟ صافا لاباس بخير؟ وماكم ان شاء الله كامله بخير. اليوم غادي نديرو التصميم تاع البياسه اللي ديجا قلت لكم غادي نديرها، وايضا غادي نخدم على اساس كيفاش ديري تخدمي المشروع ديالك من الدار. دائما كما وعدتكم قلت لكم غنوريكم الطريقه تاع كيفاش ديروا مشروع بحاجه اللي هي بسيطه، حاجه اللي هي مبتدئه. اي وحده تقدر تخدم من دارها، فقط لازم يكون عندها ماكينه ويكون عندها ادوات تاع الخياطه وتبدا، وحد موفق للجميع ان شاء الله. اذا اليوم هاد البياسه ديجا قلت لكم غادي نخدمها. انا ما غاديش نخدمها طويله، غادي نخدمها حد ركبه، يعني درت فيها مترو ياك. وحاجه اخرى انني درت في هاد التوب هذا جوجونس، يعني جوجونس خرجت فيه جوج بياسات، خرجت فيه هذه اللي غادي نخدم والثانيه. اذا وحده فيها مترو، هنا خدمت فيه واحد المتر بهكا، يعني حاولي انك تاخذي القياس اللي هو هكا، هانتي متر. وطبعا هنايا راه العرض متر و50. وهنا فيها بياسه ثانيه، ها هي اليدين تاعها، البياسه اليدين تاعها. هنا فيه بياسه تاعنا ثانيه، هنايا اليدين ديالها. وحده غادي ندير فيها 25، وحده غادي ندير فيها 24. هاد 24 غادي تمشي ليا مع هاد البياسه الثانيه. يعني عندنا قماش اللي هو 2 متر ونص، خرجت منه بياسه وخرجت منه بياسه ثانيه. يعني حاولي انك تركزي معايا. خديت منها متر اللي هو هذا، طويتو على 4 وغادي نخدم فيه دابا. هذا درت فيه 25 يعني مطويه على 2 يعني 50. يعني دابا متر و50 هي هذه، ومتر هي هذه، لان حنا عندنايا جوج ونص يعني 250. ها متر، ها 50، ها متر، يعني المجموع جوج ونص. تقدري تخرجي فيها بياسه. شرط ان يكون جوج بياسات، شرط ان يكون الثوب تاعك يكون فيه متر ونص. الا ما كانش متر ونص فما يمكنش تخرجي فيه هذا القياس هذا. اذا كنتمنى من الصور تكون واضحه، ونتمنى ايضا من القماش انه يكون يبان. اذا كما كتشوفوا اول حاجه كنديروها هو كناخذوا الثوب تاعنا كما ديجا درت لكم، كنطويوه على 4 ياك، وكتزولي 6 سنتيم هنايا في هاد لابارتي، كتزوليها من الفوق لتحت، وكتشدي هذا بالفنيت ديالك بحال هكا، كتشدي فيه القماش ديالك، ومن بعد كتجي كتحطي القياسات. اذا هذا مشروع انك تقدري ديريه من دارك. اختاري القماش اللي، على فكره القماش خاصك تختاري القماش اللي ما غاديش يدوز لك بسرعه، لان باش ديري مشروع خاص تاخدي القماش اللي ما يكونش تاع موضه، يكون عادي سامبل. حاولي انك تاخدي سامبل، لان اذا خديتي فيه الكثره غادي تحصلي فيه. اذا غادي نجيو نديرو 7 سنتيم دائما نفس القاعده، 7 سنتيم على 2 سنتيم على 10 سنتيم. هنايا غادي ندير 39 مقسومه على 2. هنا غندير 4 سنتيم. هنا غادي ندير 26. غندير 26 او ندير فقط 25، من الافضل 25 اللي ديجا عندي في دورة التركيز. ومن بعد غادي نجي لهنا، حاولوا انكم تركزوا معايا. هنا غادي نجي ندير
25 في الدورة ديال السطر. إذا النقطة ديالي هي هادي، النقطة ديالي هي هادي، ومن بعد هاد النقطة غادي نرجع لهنا، غادي نهبط ب 40 سنتيم، وهذا 40 سنتيم هذا 40 سنتيم هي دورة الحزام. غادي ندير القياس اللي عند السيدة اللي هو دورة الحزام. دورة الحزام مقسومة على 4 زائد 4 سنتيم. ومن بعد واش ندير؟ ركزوا معايا، هبطنا بدورة التركيز، ومن بعد رجعنا لنقطة الانطلاقة وهبطنا 40. حاولوا انكم تركزوا معايا. وهنا درنا قياس الصدر، هنا قياس الحزام. دائما كنديروا قياسات اللي عند السيدة. ومن بعد غادي نجي لهاد النقطة هادي، وغادي نضيف واحد القياس اللي انا بغيتو في لي بلي في البياسه تاعي. هذا ظرف جديد بالنسبه للبنات اللي كيتعلموا، يعني كنجي لهنا كنضيف 4 او 5 قد ما بغيت. انا هنا باش تجيني البياسه مزيانه غادي نضيف 7، بمعنى انه هذه نقطه وهذه نقطه، وهذه هي اللي هبطنا بها عطاتنا 40. دابا واش غادي نديرو؟ غادي نجيو نفس 40 اللي هبطنا بها من هنا نهبطوا بها ثاني من هنا. نتمنى من الصوت يكون واضح البنات، ونتمنى تكونوا فهمتوا. حاولوا تركزوا معايا مزيان. دائما كنتاكد واش عندي القياس زاويه قائمه باش نقدر نقطع. اذا كما كتشوفي غادي نجي نقطع البياسه ديالي من هنا بهذه الطريقه. كما كتشوفي قطعت البياسه ديالي. دابا واش غادي ندير؟ غادي نجي نلاقي هاد النقط مع بعضهم، وديجا كنديرهم كل درس. اول حاجه نلاقي النقطه 4 مع النقطه 7، ومن بعد ندير الدوره تاع التركيز. ومن بعد هذا راه مشدود، يعني تقدري انك تخدمي به. من بعد كندير الدوره. هنا دائما كنقول لكم
هنا ما تدوروش، ديروليه بهاد الطريقه هادي بحال هكا، كتخدمي بهاد الطريقه هادي. طبعا حاولي انك تركزي معايا، هادي راه كنديرو ليها هكا حتى هنايا، وهنايا كنحاولوا نقادو بهاد الطريقه باش تقدروا تستوعبوا. ها هو الصمت، ها هو القياس اللي عندنا الفوق، وهذا هو اللي غادي نزيدو فيه لي بلي. يعني البياسه تاعنا غنخيطوها من هنا، طبعا هنايا غادي نزيدو فيه لي بلي باش تجينا تعطينا الديكور اللي حنا بغينا. اذا واش غنجي نديرو، غنجي نقطعو هاد البياسه. طبعا دائما ركزوا مع هادي باش ما تجيوش الغلط، لان ملي كنكونوا خدامين في جوج بياسات معناته انه هذا هو اللي فيه 10 سنتيم والثاني الفوقاني هو اللي فيه 2 سنتيم. حاولي انك ما ديريش الغلط. نتمنى الصوره تكون واضحه، نتمنى الفهم يكون واضح. كاينين بعض الامور ما بقيتش كنعاودهم لان ديجا درناهم، فقط ركزي على ما هو جديد تاع البياسه. احنا فصلنا البياسه تاع الفوق، طريقه جد بسيطه جد مبسطه، ما فيهاش فين غادي تلقاي مشكل، ما فيها حتى حاجه صعيبه، فقط انك تركزي. غادي ديري كيما هكا باش تراسي باش تراسي الفازي ديالك حتى الاسفل وكتقطعي بهذه الطريقه. الاسفل ديال البياسه تاعنا. اذا كما كتشوفي غنحطها باش تقدري تستوعبي. غنحط هذه هكا وهذه هكا باش تعرفي انه غنحط وحده الاسفل وحده الفوق باش تعرفي انه كاين الخلف وكاين الامام. اذا هنا هذا معناته الامام وهذا معناته الخلف، وهنايا هنا معناته انه كاين لي بلي. غادي نجيو لهنا غندخلو هذا كامل هكا، غادي يجيو عطيونا لي بلي بهذا الشكل بهذه الطريقه هذه. اذا هذه هي البياسه ديالنا، شفتي؟ يعني هنا غادي يبقى سامبل وهنا غادي يبقى سامبل، هنا فقط فاش غادي نديرو واحد شويه تاع لي بلي وغادي يكون فيه الجيب.
دابا واش غادي نديرو؟ غادي نجيو نشوفو هاد الجيب ديالنا. غادي نحتاجو الجيب اللي هو غطوي الثوب ديالك على 4 باش ديري الجيب ديالك. طبعا ركزي معايا بالنسبه لهذا انت كتخدمي على حسب، تقدري ديري 20 سنتيم، تقدري ديري قد ما بغيتي. غادي تحتاجي لهاد النقطه هذه كما كتشوفي، غادي تحتاجي لهاد النقطه اللي هي هذه، وغادي تحتاجي لهادي، يعني كتقيسي شحال عندك. نديرو 9 سنتيم، نديرو 9 سنتيم. ومن بعد واش ندير؟ هاد 9 سنتيم نلاقيها مع بعضها بهذه الطريقه. اذا حاولي تركزي معايا، كنلاقيها مع بعضها بهذه الطريقه، ونجي نديرها بحال هكا بهذه الطريقه. هانتي كما كتشوفي شنو غادي خصني دابا. خصني دابا نفكهم مع بعضهم ونخيطهم. حنا انتهينا من البياسه تاعنا الاولى، خاصنا فقط اننا نمونطيوها. وبالنسبه للسجفه غادي تمشيو للدرس اللي ديجا درنا على السجفه وكيفاش انكم تركبوا السجفه وكيفاش انكم تفصلوها. دابا واش غادي نديرو؟ غادي نجيو نشوفوا الكم ديال البياسه، يعني الكم غادي نخدموه نفس الشكل كي خدمناه داك النهار اللي خدمنا الكم ديالنا. فقط الاختلاف هو اننا نديرو شويه تكون مجموعه اكثر. قلنا انه الطريقه تاع البياسه اللي كتخدميها تكون على شكل مونطو ولا تكون هكا بياسه اللي هي مجموعه. قلنا انه كتاخدي القياس تاعك بهذه الطريقه. اذا قلنا هبطنا ب 25، غادي نخرجوا ب 25. فيما جاتنا 25 غنحطو، انا جاتني هنا فيما جاتنا 25 كنحطو، وغادي نجيو لهنا هاد لابارتي هادي غنعبرو 14. اذا ها هي النقطه الصفر، ها هي 14. دابا واش نديرو؟ هاد القياس هذا غنقسموه على 2. طبعا باش تجيك سهله حاولي انك ديري واحد السطر اللي هو بحال هكا. بحال هكا ها هي المقسوم. هاد لابارتي اللي قسمنا نعاودو نقسموها كما ديجا وريتكم في هذا في لا فيديو تاعكم. يعني حاولوا انكم فقط تركزوا كل ما في الامر في التصميم ولا في اي حاجه اي ميدان يبغي فقط التركيز، ما تزيديش ما تنقصيش. دائما تبعي القاعده. وقلت لكم ايضا انه هاد الكم هذا ما يمشيش مع اي حاجه،
وانما كيمشي على حسب الموديل. دابا واش غادي نديرو؟ غنجيو لهاد النقطه هادي اللي هي ما بين هادي وهادي، المسافه قسمناها على 2 وهاد المسافه قسمناها على 2. اذا غادي نجيو لهنا غادي نخرجوا ب4 سنتيم، وغادي نجيو لهنا غادي نخرجوا ب2 سنتيم باش تجينا البياسه تاعنا مونطيه اكثر ومجموعه اكثر. وطبعا كندوروا هنا ونخرجوا للزيرو بهذه الطريقه، وهنا ايضا غادي نخرجوا على 2 للزيرو و2 لهاد النقطه. اذا هذا هو الكم ديالنا. هنا في الطول عندنا 61، الطول ديالنا عندنا 61. طبعا 61 معها الكفه ديال البياسه، يعني معها هكا ماشي لهكا وانما لهكا. هنا غادي ندير فقط، هنا غندير فقط 11 باش تجيني البياسه تاعي مجموعه تجيني انيقه. دابا واش غادي ندير؟ نجي نلاقي هاد النقطه مع بعضها بهكا. هنا على حسب السيده تقدري انك تنقصي ليها من هنا، بشرط انك هنا تقدري تصاوبيه بهذا، تقدري تصاوبيه بهذا ديري كيما هكا، وتقدري انك تصاوبيه ديري القياس ديالها ديال الذراع. انا غادي نكتفي بهكا، ومن بعد غادي نشوف نقصو على حسب لقيت اليابسات كيما نجيو هكا. يعني الطرز جد مبسط، كنحترموا كل شخص كيفاش بغى البياسه تاعو، يعني كاين على حسب. دابا واش غادي نديرو؟ طبعا غادي نجيو نقطعو دائما البياسه تاعنا نكونوا عارفين الثوب ياك ما كيزلق، يعني انتبه لهنا ما يكونش هذا زالق على الثاني. كنحاول انني نقاد هنايا باش ما نخرجش على القماش، باش يشيط ليا فين نخدم السجفه ويشيط ليا فين ندير هذا. اذا ها هو الكم ديالنا كما كتشوفوا بهذه الطريقه. طبعا اننا طوينا الثوب تاعنا وراه 2 كميمات. اذا بالنسبه لينا دابا سالينا واحد البياسه. اش بقى لي دابا؟ نشوفوا البياسه الثانيه واش غادي نديرو فيها. اذا بالنسبه لهاد الثوب اللي قلت لكم راه 2 اونص 2 متر ونص اللي هي 250. دابا واش غادي ندير؟ غنجيب هاد البياسه. طبعا اذا لاحظتوا شوفوا هذا فصلته على الطول، ياك هاد البياسه فصلتها على الطول، لكن الثانيه غادي نفصلها على العرض باش نستغل القماش. ديالي. يعني هي في الاول كيف كانت كيما هكا. هاهي
يعني باش نعطيكم التدقيق. يعني متر مقسوم على 2، هذه نص وهذه نص، هذه 50 وهذه 50. شفتيها؟ وكلهم هكا يعني على الطول. لكن حنا باش نستغلوا هذا باش غادي نديرو باش يجينا شويه طويل، باش غنديرو نطو على هكا باش يجينا بهذه الطريقه هذه. وشنو غادي نديرو فيه؟ غادي نديرو فيه اللي درنا داك النهار، البياسه اللي خدمناها باش تجينا. نستغلوا الثوب ونستغلوا ايضا هذا راه تاعكم، وهذا غادي نكمل عليه دابا القياسات ديالي. طبعا كنحاول نقاد الثوب ديالي بهذه الطريقه، نقلبو اللي عندي هكا. وشنو غادي ندير دابا؟ طبعا نقطة الانطلاقة دائما في كل درس نقطة انطلاقة اللي هي هذه، نهبط ب11. هاد الكارديجان كيبغي يهبط ب11 باش يجي شويه انيق في اللبس، ما يجيش هكا مخنش. بالنسبه لواحد الملاحظه ما درتهاش في هذه، لاني ديجا وريتها لكم. دابا انا مع الفينيسيون غادي نديرها، غادي نحيد، غادي نقص. بالنسبه لهنا لاحظوا معايا، بالنسبه لهنا غادي نقص واحد 2 سنتيم اللي ديجا وريتكم. غادي نقص 2 سنتيم وغادي نقسم هاد المسافه على 2 وندخل ب2 سنتيم ايضا باش تجيني انيقه في اللبس. اذا وبالنسبه للسيدات اللي عندهم صدر بزاف، حاولوا انكم ما ديروش ليهم بحال هكا، كل شخص وهو. غندير الكتف ديال السيده، غادي نهبط ليها ب4 سنتيم ونهبط ب24، يعني كنخلي النقطه نفسها ونهبط ب24. وغادي نجي لهنا غندير فيه 26 اللي هو نفس القياس اللي عندي. وغادي نجي لهنا غنهبط ب 12 سنتيم اللي هي هادي، وغادي ندخل ب2 سنتيم. وغادي نجي لهذا الاسفل هذا الطول ديالو ونشوف شحال بغيت. انا غادي ندير 25 اللي هي جاتني هنا. وغادي نسطر بهذه الطريقه هذه. ملاحظه، هذا ما كيبغيش بزاف ايفازي، غير شويه الطور ديالو ما تبغيش ايفازي. هنا غادي تحاولي تقاديه بيدك، تقدري تقاديه بيدك، تقدري تقاديه بالبيرو على حسب باش بغيتي.
تقدري ديريه هكا. ها هو كيما درت انا، نفس اللي درت اليد، نفس بالبيروج بحال بحال. هنا واش ديري؟ غتصاوبي دورة التركيز. طبعا القياس اللي خدمت به هنا ماشي هو اللي خدمت به هنا، كل شخص والتركيز ديالو، كل شخص والقياسات ديالو. كتلاقي النقط ديالك بهاد الطريقه هادي. طبعا كلشي كتقطعي لين دائما انتبهي ما ديري الطغالات. نتمنى من الصوره تكون واضحه، نتمنى من الصوت يكون ثاني هو واضح. اذا ها انا كملت القطع ديالي كما كتشوفي. ما خاصوش يجيني ايفازي بزاف، غير شويه، لان هذا الموديل هذا بحد ذاته ما خاصوش يكون فيه ايفازي، خاص يجي نيشان. اذا كما كتشوفي ها انا قطعت البياسه ديالي. دابا واشنو خاصني ندير؟ خاصني نزول واحد ونقطع الثاني، يعني ديال الامام خاصو يتقطع وديال الخلف يبقى. بالنسبه لهذا تقدري تهبطي ب10، تقدري تهبطي ب11 على حسب الموديل. وايضا هنا كما قلت لكم حاولوا انكم تنقصوا منه 1 2 سنتيم باش يجيكم مزيان. انا غادي نجيب لكم واحد البياسه من بعد في فيديو اخر وغادي تشوفوا علاش كنقول لكم هكا باش تقدروا تستوعبوا مزيان. اذا ها هي البياسه ديالنا حصلنا عليها. دابا واش بقى لينا اننا نديرو ليها الكم، وطبعا الكم ما غاديش نعاودو في لا فيديو لان ديجا درتو. اذا كتشوفي الكم ديالنا هو هذا، غير هذا انا درت فيه 25 والثاني غادي ندير فيه 24. هذا هو الاختلاف فقط. يعني هنايا نورمال هذا هبط ب 25 وهذا بالضبط غادي نهبط ب 24. يعني قلت لكم انكم كتاخذوا السنتيم بدل تخرجي هكا، خذي السنتيم ديالك من هنا، من هكا لهنا. شوفي فين جات 24 مثلا. طبعا هذا 24 جبتها من دوره التركيز، يعني دوره التركيز نيشان بلا قل بلا كتر. وخصوصا هذا الموديل هذا كيتلبس لي مونش ديالو كيكونوا مجموعين. يعني جاتني هنا وطبعا غادي نخرج هنا ب 14. كاين اللي كيخرج ب 15، انا اكتفيت ب 14. ها هي اكزاكت هكا نيشان. يعني باش يجيك هكا بهذه الطريقه منين كتلبسيه كيجيك مجموع. شفتي؟ اذا كنتمنى الصوره تكون واضحه ونتمنى الفكره ايضا تكون واضحه. اذا هذه هي البياسه ديالنا، 2 متر 2.50 خرجت فيه 2 بياسات اللي هي هذه كما كتشوفي. هذه
هادي ها هي. هذا ديجا درت لكم الداس ديالو. ولي مونش عندنا لي مونش ديال هادي، وعندنا الثوب فاش نديرو لي مونش ديال الثانيه. اذا الحاجه اللي ما فصلتش معكم هو هاد لي مونش لان درتو في لا فيديو الاول. دابا واش غادي نديرو؟ طبعا هذا غنوريكم السينطه اللي خدمت به. السينطه اللي خدمت بها طبعا كتخدمي بهاد السينطه هادي، كتخدمي بهاد السينطه كديريها بالنسبه لهذا باش يجيك الديكور ديالو زوين. يعني ما كتحتاجيش لا سجفه لا والو، فقط السوجي كما قلت لكم في الدرس الاول، فقط السوجي وكتخدميه. دابا واش غادي نوريكم بالنسبه لي هذه ساليناها. دابا واش غادي نوريكم؟ غنوريكم البياسه اللي درنا. مونطيت ليها الجيب ديالها كما كتشوفي، مونطيت ليها الجيب ديالها ها هو، ودرت لي بلي كما كتشوفي. ها هما لي بلي، باقي ما درت السوجي، خليتو اخر حاجه هي باش تشوفوا. خليت السوجي اخر حاجه. اذا كما كتشوفي غتجي البياسه ديالك بحال هكا. مونطيت الجيب في لا فيديو اخرى ان شاء الله ندير الجيب، ما بغيتش هذا لا فيديو يكون بزاف كبير. اذا هذا جيب بالنسبه ما عرفتوش ديجا خدمتو ولا ما خدمتوش لكم. المهم هذا جيب غادي نحاول، الا ما درتوش غادي نحاول نديرو لكم. يعني جيب مع لي بلي كما كتشوفي. ها هو القياس عندنا في الخلف، القياس اللي هو عادي، لكن هنا عندنا لي بلي اللي ديجا زدنا كما شفتوا. اذا هذه درت ليها فقط لي باس فقط باش تشوفوا. اذا ها هي البياسه غادي تطلع كيما هكا. ها هي 6 سنتيم اللي خلينا على ود السلايف. وها هي البياسه تاعنا واجده. بالنسبه لهادي انا نقصت ليها هنايا كما كتشوفي، نقصتو باش تجيني مجموعه. وغادي نوريكم ان شاء الله في لا فيديو هنايا اللي كنقصوه هو ايضا 2 سنتيم ديالو. غادي نوريكم علاش كنقصوه، غادي نجيب لكم بياسه مونطيه باش تشوفوا مزيان. اذا هذا هو بالنسبه لا فيديو تاع اليوم وبالنسبه للمشروع ديالنا. اذا حاولي انك لما تبغي تخدمي البياسه ديالك، حاولي قبل ما تخدمي خذي القياسات، خذي العبارات وشوفي واش اللبسه ديالك غتخرج ليك كامل ولا لا. بالنسبه لي انا كما قلت لك هادو هما لي مونش ديالها، وهذه لي مونش ديالها باقي ما فصلناهمش. اذا كما كتشوفي راه 2 اونص، يعني 2 اونص خرجت فيه هذا الحساب. ولكن انا شنو نقول لك؟ انتبهي الدوره ديال الصدر وانتبهي للدوره ديال الحوض، واش غادي يخرجوا لك 2 بياسات ولا لا. لانني انا هنا مره خدمت بالعرض ديال الثوب، مره خدمت من الطول ديال الثوب. اذا لاحظتي البياسه تاعي كيختلفوا على بعضهم. ها انت شوفي هنا كتشوفي السطوره غاديين هكا، بالنسبه لهنايا العكس ديالها. اذا مره انا خدمت باش نستغل الثوب، مره خدمت بالطول ومره خدمت بالعرض باش نستغل الثوب ديالي. اذا كنتمنى لك حظ موفق. اي حاجه بغيتيها في الحياه فقط خطي ليها. كما كنقول لكم دائما في لا فيديوهات الاخرين، حاولي انك تكتبي اول حاجه ديريها في الحياه. اللي لا بغيتي توصلي شي حاجه كتبيها. يعني دابا هاد التصميم هذا قبل ما ديريه كتبيه وشوفي فعلا واش الا كنتي كتعرفي تخدمي بالمقياسات اللي ديجا وريتكم تاع المسطره الصغيره اللي هي هذه. الا كنتي كتعرفي تخدمي بهم حاولي انك ديري واحد 2 متر ونص وخدمي بهاد القياسات وشوفي واش غادي تخرجي بهاد النتيجه. والا ما قدرتيش فحاولي انك ديري تاخذي هذا القياس، تاخذي القياس ديالك بالمتر باش ما تضيعيش في الثوب ديالك. اذا كنتمنى لك حظ موفق. هذا هو الفيديو تاع المشروع ديالنا. اذا كنتمنى لكل مره حظ موفق ليها في المشروع ديالها. السلام عليكم.